الشباب انهم زينا بوصفه. ابعد عني يا معيوف، لا اصيح باعلى صوتي وفضحك قدام اهل الديره. لو كنت اخر رجال الدنيا صوتي ما كل دنيا يا ساقط دنيا. اقلع انت راس ذبح ابنتي على راس سيفك. وش تنتظر يا شيخ؟ وش تنتظر؟ مثل سراب تلوح لي من بعيد، مزيونة وحسنها يجرح كأنه نصل صيف. من تبتعد يتحسر على حالي. إن كتب عليك بيتم يا جدة. أخوة بعيدة عن شاربك يا صاطي. دم بنتي ما يروح هدر أبد. أنا أدري أمه موجود ما يحب عليهم مثل سباع الليل، تنهونهم كلهم، ما ودي تخلي منهم لا صايح ولا فزع. انت ودك تجنان يا ولد. على هونك يا شيخ، على هونك. القوة اللي ميزينها العقل ما يهابها العدل. خايف يجي والموازين تنقلب علينا. كل واحد لوحده، موازين كثير. طلاب ثار يا خاطر. قلبي يقول إن جسار ما هو بخير. لا تفولين يا زين. عندك يا جسار لنا بالديرة مثل ما لهم وزود بعد. إيش نال تحوشينها قدام كل أهل الديرة؟ لو بيدي أمه كان سحبت لسانها من جوا حلقة. وأنا ما ودي أملى عينها. غيرك يا أمه. وأنا يا شيخ ضيف في ديارك. ولاني جاي في سيف الحرايب. لو جيت ادور لك من احساسي احساس جاي. بنتي انا قدرك خزه انا الغضب. نجل لا تتحدى نوف مرة ثانية. مع يوم شيخكم وغصبا عن روسكم. لحظة علي يا الربع. علامتي فيك جسار ولد اخوك. انتهك حرمة بيتي. وين ودك تروح مني يا خاطي؟ وين؟ مين فيكم ودي ينازل بنت الصوت؟ واللي يشوفك قاعدة تلعبين مع الهيبة ما يقول انك الفارشة المسحت الارض بهواش قدام كل الرجال. هويان يا جد. والقلب والتخم انشلع بفوه. خاف يا ولدي من المقدي. وحسب الأحسن الدرب المال فنهاية تطوه الخطوة بيها. خلي العقل حاضر يا الشيخ. القلب وحده يتعب صاحبه. وصلنا الأماكن في دربي. وين القدر؟